كيف تعيش يوم كامل باشكال هندسية. ففي عندنا اربع اشكال: مثلث، مستطيل، مربع، ودائره. راح نعيش يوم كامل سواء بالاكل والشرب بالاشكال هذه. طبعا مو بالحالي، مع الشباب اللي دايم معي. عندك مثلا انطلع لك مثلا يا روب مثلث، حلو؟ okay. تاكل اكل مثلث، بس شكله مثلث. حلو. حلو. طيب. تشرب كيف يصير مشروب مثلث، انت مخك عاد. okay okay. حلو حلو. تلقى حركات اغششك. لا، لا، لا. تخسي، انا بسويها، بشرب وايد. فهمت؟ يلا okay يلا. الحين بنعرف كل واحد وش يطلع له شكل وبنختار ارقام. okay يلا. حلو. طيب، مطلوب منك الحين زياد إيه، تختار رقم. حلو. كل واحد من الشباب يختار رقم. حلو، حلو. الاشكال الحين حلو. راح تحدد وش الشيء اللي طالع لك. حلو. تمام. تفضل زياد. اختار رقم، اختار واحد. انا ثلاثة. يا اخي دوري الحين اختار صح. اثنين اثنين اثنين، يلا اثنين. رقم مفضل ثلاثة، ما في حلو. ميزة. وش باقي رقم؟ أربعة. أربعة. اثنين. واحد زياد. زياد مربع. okay. راكان وش رقمك؟ رقمي ثلاثة. نفس ثلاثة. مثلث. مثلث، حلو. يا المحظوظ. انا اثنين اثنين. مثلث، بيتزا واشياء كثير. انا اثنين اثنين. دائرة. yes. okay. اسهل شيء دائرة، باقي مستطيل. يلا ما علينا. مستطيل. الان يا جماعة الخير بنبدا معنا يوم كامل ناكل بالشكل ذا، سواء من مشروب، تدبر نفسك باي مشروب ذا الشكل. شلون الفكرة انا بعطيكم يعني اكل ومشروب. ايه، ركزوا معي، ما راح اعلمكم الطريقة، انا بصير ذكي وبسويها. براحتك حتى كل عن واحد كل واحد بمخه. صح. المشروب والاكل ذا كله نفس الشكل. حلو تمام. اتفقنا؟ اتفقنا. يلا ننطلق. دائرة، برجر دائري. احلى والله اني محظوظ. المهم دائري. الحمد لله طلعت دائرة، الحمد لله. ذاك اليوم طلع لي لون ازرق، شلون الازرق؟ طيب يا اخوان، جايين مطعم بيتزا، واتوقع اول شيء يخطر ببالكم انه اكله ويكون مثلث، هذا هو الان اللي احنا فيه. فلذلك باذن الله طلبنا بيتزا يا اخوان، ان شاء الله انها تكون لذيذة، واذا وصلت بصور لكم. طيب okay، زي ما انتم عارفين انا شكلي المستطيل، معليش بغيت اقول معين. المستطيل واضح انه اذا جاء في بالكم مستطيل، اغلب اغراضي في السوبر ماركت هنا، وبوريكم الحين. شوفوا اللي هو وين انا ضيعته. ايوه جالكسي. حلو. عيني عليه طبعا، واخر حبه هذا جالكسي، واضح انه مستطيل. ترى مفكوك منه، مفكوك منه. راكان وصيف خلاص مالي دخل. طيب حلو. والله العظيم احنا جايين نشتري اصلا نشتري، إيه. فقلنا انه مستطيل. وش بعد في اشياء؟ في اشياء، في شيء في خاطري. ها. شيء مرة احبه. وشو؟ اللي هو الحب السنيكر. اوه. باخذ هذا للغرفة. ايه، والمارس برضو، انا مشتي مارس ومشتي مارس؟ ايه مشتي مارس، تكفى. خلاص تم. ولا هذه يهمك. كلها الان تعتبر مستطيل. يلا. طيب الحين وش ناقصنا؟ في كيكة. ايش هذا؟ مستطيل. هذه تونه ولا ايش؟ تونه مستطيل. عشان تاكل تتغدى. لحم لانشو بقري. okay باخذه ولا اخليه في خاطري. الحين ناقصك ايش؟ مشروبات. مشروبات، باقي على المشروبات، يلا بينا. يلا. مدير. ايوه انت شوف مشوي جدر ما يبغى هذا الشكل دائري، يبغى مشوي جدر مربع، يجي؟ لا انا كذا ما no، انا ما في اكل الا مربى بس، اليوم بس ياكل مربى. محتوى فيديو يوتيوب. فيديو يوتيوب. بس لازم كذا منيو. سوي مربى ما في مشكلة. شوف خلي. ما في مشكلة، سوي مربى. طيب الحين وشو؟ رحت عشان اكل، الله دونات، احلى اكثر شيء دائري حلو. انا يا جماعة الخير انا الحين بالمطعم انا وفارس. اهلا وسهلا. فارس انت ما تدري. شوف انت ما دخلت مقطع صح؟ إيه. لكن انا بطلع فيك وباذن الله باذن الله هي تنبسط معي. طيب. جايب لك مطعم. بالله. طيب تدري وش انا وش طالع لي؟ وش؟ انا لازم اكل اكل مربع. لا يا مربع. حبيبي. يدبر لي مربع. وين؟ نشوف ما- المنيو هي ترى زمان مربع، شلون مربع؟ والله اني ما اكلت ولا شيء، حتى لو يحطونه بصحن مربع نلعب على مو مشكلة، هاي ورا من صحن دائرة. دائرة زياد، شلون يجيب والله مربع؟ مربع. دقيقة. برية، اسمع البرية هذه اللحمة حقتها كأنها مربعة، شوف. هاي دائرة ولا مربع؟ والله شكلها مشوي دائري. جدر. نسأله، لا جاء نسأله. كل اطباقهم دائرية. شكله ماني ماكل، بدور لي اكل. شلون إيه. يعني؟ شكلي اخر الليل توست وجبن. دقيقة والله لظبطك، والله ابى اقول له بدل ما يسوي المشبوح دياي على شكل دائري خليه يسويه على شكل مربع، كيف؟ تحداك. تحداني اقنعك؟ طيب وين؟ حطينا الاغراض في العربية. okay. اللي هي الاكل، السناكات. okay. الحين ايش باخذ؟ باخذ المشروبات. وش لقينا؟ والله تعبنا. جاء في بالي اني اخذ لبن، ابقى زياد بعد الكبسه، عاد زياد يحب يتغدى رز مندي. ايه وجو اللبن ها. أوف، بعدها لبن يا لطيف. حلو. فباخذ وش لبن. بعد؟ زي ما تشوفون مستطيل. حلو الكلام. العرض بالطول طبعا. okay حلو. عشان ما حد يستقعد. إيه. شيء بشربه الحين اللي هو الحليب فراوله. okay. بشربه الان وبحاسب عليه طبعا. حلو. طبعا ركان. يحب الحليب فراوله بس ما يقدر يشرب الحين. okay، عليك بالعافيه. في شيء ثاني ببالك؟ فما ادري والله. احنا عندنا محتوى يوتيوب ما ناكل إلا شيء مربع، شكله مربع. فهل يمديكم تحولون المشوي جدر المربع؟ اي طبق عندكم طيب على شكل مربع ما عندكم؟ نفس اللي في المنزل. يعني انا ما اقدر اكل. يمين يسار مع اعلان على قناة الرجال. لا انا غصب عني. مليون مشاهد، تخيل. واروح في داهية. عاد مربع. واروح في داهية. زبط لي بس يجي ال design. صاحب المطعم يقول انت عملت كذا ازاي؟ قاعد عشان اسوي تسويق. لا. والله حاولت اسوي. والله ما قدر، والله يا رجال. اطلب لحالك، انا باكل والله لحالي. شكرا، حاولت زين والله. والله حاولت ما قصرت. طيب شوف، بقول لكم شيء، بكون صريح معكم، المثلث صعب مرة يا عيال، اقسم بالله ما في اي شيء مثلث. في اشياء يمكن اقدر اسويها، بس عشان اكون صريح معكم ما في خيارات كثيرة، فلذلك هذه وجبتي الوحيدة اليوم. بعدها في حلا ابغى اوديكم بعد شوي كيف بتكون الحلا. شوف شوف، هل عنده اعتراض شيء لا قدر الله؟ طيب. بسم الله. انا عشاي وغداي بيتزا. والله اني محظوظ. الدائرة coffee دائري ودونات دائريه، واحلى من كذا ما فيش. واحد black coffee with milk medium. يا سلام، وابي دونات سكر شوكليت فيه؟ شوكليت طويلة. ما في دائرة؟ نفس الشيء، الشكل يختلف بس. طب وش في دائرة؟ دايرة في محشي كريمة. يلا جيب واحد محشي كريمة. اللي فوق فراوله فراوله. ما في مشكلة، دائري جيب دائري ما في مشكلة. طلبت دونات دائرة، سبحان الله حظي لا في سكر ولا في شوكليت، وش هالحظ؟ ما ادري ايش الحظ. انا وصلت الان سوبر ماركت، ما ادري صوتي واضح ولا لا، بس وصلت السوبر ماركت الان بدور اشياء ناخذها ناكلها. مدير في توست؟ توست يلا. طيب اخذ لي جبن، ناخذ هذا جبن بوك عشان استخدمه بالتوست. وين التوست؟ عطنا واحد في كيس، عطنا كيس. طيب انا عندي خطة، بس اول شيء لازم القى شيء مربع عشان احط فيها المشروب، فهمتوا؟ حتى هذا لا، هذا مو مربع، ما في شيء مربع. طيب ما خذيت سناكات انا صح؟ افضل ناخذ اثنين تاس بسكوت شاي. هذا مربع صح، هذا مربع ممتاز ممتاز. خلينا نحطه. كيفني وانا اسوقها على ناخذ مشاريب. طيب ناخذ، وش بناخذ؟ مشروب الديو، ما في غير العشق الديو. السلام عليكم يا اخوان، الان رجعنا الفيلا، بدلنا ملابسنا واخذنا shower والامور طيبة. شرينا توست. يا عيال انا حظي سيء مرة، يعني واحد طلع له دائري يقدر يشرب اي مشروب، يقدر ياكل اي اكل، بيتزا، برجر، مدري ايش، مليون اكل يمديه يسويه، وغير المثلث، المثلث بعد سهل، بيتزا، انت بيتزا يمديه ياكلها، يمديه ياكل اي شيء صدق. المستطيل مسحب البيك. طيب عندنا هنا كيس صح؟ ما شاء الله، شوفوا الكيس وش يطلع منه، شوفوا الكيس وش يطلع منه. تبيني اكلك الميني. هذا عندنا الجبن، وعندنا جبنه السناكات، مو بالحين سناكات، وعندنا اللي بنلعب، يعني بنلعب شوي. جبنا الصحون هذه، انا ما ادري وش بسوي، لكن بعبي مشروب بالصحون وبشربها بالمزاج. طيب بسم الله، ضبط لنا توست يا عزتي. تشوفون المقطع انتم داري داري داري، في ناس يقولون ليه ما طلبت اكل فلاني، ليه ما طلبت اكل فلاني. والله يا جماعة الخير وقتها ما تفكرون انتم. نبدا بالطريقة اللي انا ما ادري كيف، يعني صدق اني كيف فكرت فيها، وهل هي صح تشوفونها ولا لا. لكن يا عيال ما اعرف اكل بدون مشروب الصدق، ما في مشروب مربع، والله لو تموت ما في مشروب مربع. شوف هذا وش بسوي؟ بعبي ديو، استخدم المزاز، كل شوي بعبي مزاز هنا، المزاز ما يثبت، مستحيل يثبت. نبدا ناكل، نذوق اللي سويناه. يقول عم الطفش بتجيبوني وانا اكل؟ لا ما حبيت. طيب يا اخوان والله درت الدنيا كلها، المثلث صعب مرة، ما لقيت شيء الا باليالله لقيت شيء نحلي فيه اللي هو تشيز كيك. فهنا في تشيز كيك. ايوه تشوفونه؟ اوه سلام، ساده كلاسيك، هذا بريطاني بحت ترى. انتبهوا يا شباب، بسم الله سموا بالله قبل الاكل، بسم الله يا رب انه يطلع لذيذ. كيف؟ اقسم بالله انه جامد، والله انه جامد. زاكي زاكي ولك زاكي صهايب. هاي دونات دائريه، دائريه ومو دائريه، دائريه. دائريه ومو دائريه، دائرية. دائريه. انا اللي محظوظ. يم يم يم. وقت سناك، الله يدني زياد صرت تقول سناك. هذا شريناه، هذا مربع. والله اني نسيت ان هذه من مربع، قسما. انا من الحماس خذيت هذا على اساس انه مربع، لكن طلع مستطيل من داخل. ما ادري هل يعتبر مربع، ما اظن انه يعتبر مربع، مستطيل. نكتفي على التوست لين ما ربي يفرجها، ناكل من ذا التوست لين ما يخلص اليوم، وان شاء الله. يعني يا جماعة الخير، 70% من اللي يناظرون مقاطعي مو مشتركين، فاشترك الله يرضى لي عليك. يا اخوان، في شيء ودي انكم تساعدوني فيه صراحه، تكتبون لنا تحت في الكومنتات مشروب يكون، يعني مشروب معروف او مشروب تطلبه من مطعم يكون شكله مثلث. ما لقيت ابد، ما لقينا. يمكن لو فكرت زيادة بحصل، بس بيكون صراحة صعب الموضوع. فلذلك اكتبوا لنا تحت في الكومنتات. لا تنسون تشتركون في قناة زياد، ما بقى شيء على المليون، والسلام عليكم.